ثانيه انا بره، انت مستنبع على ايه كده؟ مين؟ اتفضل اتفضل يا حسن. انت اللي جايبه بنفسك؟ طبعا. ايه كل ده اتاخر ليه؟ بس انا بصراحه خليته يسويها على نار هاديه. ما تلم نفسك يا جدع، انت اللي انت بتقوله ده. انا نفسي بقول لك ايه، مش عايزين نقول الرضا بقى. رضا ايه بس وبتاع ايه؟ قلت لك احترم نفسك ومليون مره ما تتكلمش معايا كده، صح ولا لا؟ وبعدين انت اصلا مش قد كلامك معايا. ليه بس يا قمر؟ عشان انت قد كلامك معايا كنت زمانك التزمت بشغلك وباللي انت بتعمله ده، وكنت جيت قدمت لي من زمانك. انت اصلا مش عايز تتجوز. انت شايفه اهو الحل اللي احنا فيه. اه. وبعدين انت لو الدنيا اتظبطت انت عارفه ان انا بقدر استغنى عنك يا قمر. ايوه ما انا عارفه. طب يلا بقى بطل يا اخويا رمضان بقى، عشان خاطر الاستاذ اللي جوه ده ما يستحش ان انا اصلا اتخنقت وشكلي همشي من عند الراجل ده قريب اساسا. امشي، وبعدين انا كل يوم اشوفك ازاي طيب. لم نفسك بقى يا اسامه، ويلا بقى اتكل على الله بقى. اتكل على الله. يا اسامه يلا، قلت لك يلا بالسلامه، هبقى اكلمك تاني. يلا. ايه؟ انا بس بحبك. لسه ما خلصتيش تنظيف؟ انا مش قلت عادي عليكي مخلصه تنظيف؟ عملتي اكل ولا لسه؟ والله يا استاذ بوده، بس انا كنت والله هروق هنا واخش اعمل اكل على طول، بس حضرتك اللي جيت بدري يعني، انت بتشوف بس عايز ايه وانا هعمل لك على طول والله. فانا خلصت هنا خلاص واخش اعمل الغدا. يوه، بعدين انت بتقولي نضفتي نضفتي، ايه القرف ده؟ شايفه التراب وشايفه القرف اللي على الارض. ما تعصبش نفسك بس خلاص، انا لسه كنت بلفظ بس وهجلس على طب ما انا قايل خلصي بدري وما تاخدش معاكي وقت. حقك عليا ولا ايه؟ ما تعصبش الله يسترك. خلاص ثانيه واحده وهتلاقي بالك ونازل. ايه بس انت عامل معايا كده ليه من ساعه ما جيت اشتغلت تاني؟ انا مش قلت لك ما تخشيش الاوضه دي يا بنت؟ انت داخله تعملي ايه؟ والله انا اسفه، انا ما كنتش اقصد والله. حقك عليا، بس انا لقيت بس الباب موارب وقلت امسح هنا على طول وهطلع بره على طول. طب يلا نجرب نطلع بره يلا. حقك عليا، انا اسفه. خلاص خلاص انا ماشيه. والله الواحد تعب وزهق وخلاص قرفت يا رب من خدمه البيوت ومكنسها والقرف اللي انا بعمله ده. انا شايفه الراجل ده ما ايه ده؟ ماله مستقصدني كده في كل كلمه ونص يزعق لي مش عارفه ايه. ما هو اسامه ده يبقى قد كلامه معايا كده ويعمل اللي انا بقول له عليه ويتجوزني واتلم انا وهو في بيت واحد ويبقى ليا بيت بدل ما انا بخدم عند الناس كده. امتى بس يا رب يجي اليوم ده؟ ايه ده؟ ده اسامه كان قايل لي الصبح لو انت تفكري معايا في حل. انا الفكره جت لي والحل جالي. او ماما كلم اسامه على طول. كلم اسامه بقى وقول له على الفكره اللي جت لي. ايوه ايه يا اسامه انت فين؟ لا مفيش حاجه، ما تقلقش. انا في فكره جت في دماغي بمليون جنيه دلوقتي. يا عم بس اطمن مفيش حاجه. لا انا جبت كل حاجه والفكره في دماغي بمليون جنيه. طب اطلع لي بس بسرعه، بس وحياه امك ما تعمل صوت وهترن الجرس، انت هتلاقيه واقفه قدام الباب. هفهمك على كل حاجه لما تطلع. يلا سلام. انا قلت لك رن الجرس هيصحى دلوقتي، استنى. انا عندي فكره بمليون جنيه. ايه؟ ما تكونش صوت بس قبل المره الجايه اللي انا شغاله معاه جوه ده. يا ست اخلصي في ايه؟ بص، من شويه هو كان قايل لي اول ما جيت لقيت وقتي جنب الاوضه بتاعته بتاعت اوضه النوم، فاستغربت قلت في ايه؟ لقيته داخل بيمسحها وبيفتح الدرج وحاطط فلوس كتير قوي يا اسامه. فانا كنت بمسح قدام الباب بالصدفه لقيت الدرج مليان فلوس على عينه وفلوس جوه. نايم دلوقتي جوه وكمان كام ساعه كده هينزل على شغله، وانت بقى تتصرف بقى. انا جبت لك كل حاجه لحد عندك ايه؟ عايز نتجوز؟ شوف بقى تعمل ايه. بس انا بصراحه خايفه لا يكون مثلا ده كده حرام. مش انت عرفتني الدنيا هي فين في اوضه النوم؟ في التسريحه في اول درج على ايدك اليمين. خلاص او الشمال، على اليمين على اليمين. بص انا همشي دلوقتي وانا هاجي بقى، مالكيش دعوه خلاص الموضوع يعني ده. اللي احنا بنعمله ده مش حرام؟ يا ست اسمع اللي بقول لك عليه، المهم نتجوز بقى ونتلم وبعدين احنا هنختفي ولا نعرف ان احنا ولا اي حاجه. يلا. صوتك. سامحني بقى يا رب، سامحني انت كمان يا راجل يا عصبي. انت بصراحه حلال فيك اي حاجه. كده مش محدش شافك وانت محدش هننجزي وبعدين انا مش جاي لسه الشغل. وطي صوتك بسرعه قبل ما يجي. يعني درج درج هتغلب كل دي فلوس. ده انا هعمل مصلحه بنت لذينه اللي عايزه تتجوز اهلي.
ايه يا اسامه بتعمل ايه كل ده؟ انت بتاخد طلع الفلوس جوه بسرعه قبل ما يجي يخرب بيتك. يا اسامه يا اسامه كل يا اسامه. بقول لك ايه؟ ايه؟ خش بقى. ايوه استنى خش ماشي خليك هنا. انجزي يا ابني. طب خبيهم استنى جاهز. يلا يا اسامه. اسامه هو راح فين؟ يا نصاب يا اسامه بقى انت بعد ما تقول لي هات الفلوس